الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعملا متقبلا، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله تعالى أن يسعدني وإياكم في الدنيا والآخرة بطاعته وكرامته، إنه على كل شيء قدير. نلتقي هذه الليلة نتذاكر في أمر مهم وفي مسألة من أهم مسائل الدين والشرع، بل هي ملحة وجد ملحة خاصة في هذا الزمان. والموضوع موضوع مهم، وموضوع النفس تشتاق أن تتحدث فيه وتخاف من التحدث فيه. تشتاق للتحدث فيه لأنه يلامس كل شخص منا ويهم كل واحد منا، ويرجو كل واحد منا أن ينال فيه قصب السبق، ويخاف من التحدث فيه لعلمه بالتقصير العظيم في هذا الباب، وأنه مهما عمل ومهما قدم لن يقوم بالواجب الذي أوجبه الله عز وجل عليه. هذا الموضوع هو موضوع كل واحد منا في حياته، كل واحد منا في أيامه ولياليه، إنه بر الوالدين. عنوان هذا اللقاء صور من بر الوالدين. وقبل أن أتحدث عن بر الوالدين، وقبل أن أتحدث عن فضل بر الوالدين وصور مشرقة لبر الوالدين، أقدم اعتذاري أولا إلى ربي سبحانه وتعالى، فأعتذر من التقصير، أعتذر من شدة الخطأ والتقصير في هذا الباب وغيره إليك إله الخلق أرفع رغبتي، وإن كنت يا ذا المن والجود مجرما، ولما قسى قلبي وضاقت مذاهبي، ولما قسى قلبي وضاقت مذاهبي، جعلت الرجا مني لعفوك سلما. تعاظمني ذنبي فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك أعظما. فما زلت ذا عفو عن الذنب، لم تزل تجود وتعفو منة وتكرما. فإن تنتقم مني فلست بيائس، ولو أدخلت روحي بجرم جهنم. وإن تعفو عني تعفو عن متمرد، ظلوم غشوم قاسي القلب مجرما. غشوم قاسي القلب مجرما. فصار قرين الهم طول نهاره، أخا السهد والنجوى إذا الليل أظلما. يقوم إذا ما الليل مد ظلامه، على نفسه من شدة الخوف مأتما. يقول حبيبي أنت سؤلي وبغيتي، كفى بك للراجين سؤلا ومغنما. ألست الذي غذيتني وهديتني، ولا زلت منانا علي ومنعما. عسى من له الإحسان يغفر زلتي، عسى من له الإحسان يغفر زلتي،
ويستر أوزاري وما قد تقدم. اللهم اغفر الزلة، اللهم اغفر الزلة، واعف عن الخطيئة، وكفر السيئة، إنك على كل شيء قدير. أحببت أن أقدم هذه المقدمة علما والله واعترافا بتقصيري وخطئي وجهلي في كثير من أموري. أسأل الله كما ستر علينا في الدنيا أن يغفر لنا ذنوبنا يوم القيامة، ثم لخطئنا وتقصيرنا وإهمالنا وعقوقنا في آبائنا وأمهاتنا. فمهما فعل الإنسان من فعل الخير ومهما قام في بر والديه فلن يوفيهما حقهما. حق الوالدين حق عظيم، حق جعله الله تبارك وتعالى بعد حقه، فقال سبحانه وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وبالوالدين إحسانا. الوالد سواء كان الوالد أو الوالدة حقهما حق عظيم على الإنسان. أمر الله تبارك وتعالى ببرهما وبالإحسان إليهما، وكانت الأم هي مكان الإحسان الأول، لما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه سئل: من أحق الناس بصحبتك؟ قال: بصحبتي. قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. أمك 3 مرات ثم أبوك. من مثل أمك؟ من مثل أمك يواسيك؟ من مثل أمك يرحمك؟ من مثل أمك يعطف عليك؟ لي أم إذا قلت يا أمي من غيرها يواسي؟ ما أحد بهذا الكون عادل غلاها، في قلبها التحنان وهي المراسي، وهي الذي لي طحت ألقى حماها، هي جنتي والنار لا صرت ناسي، أمي رضا المعبود هو من رضاها. نعم، الأم الوالدة حقها حق عظيم، لا يمكن للإنسان أن يوفيه حقه، وللأسف فإن أغلب العقوق وأغلب الظلم يقع على الوالدة، والله المستعان. فإن الوالد قد يكون مستغنيا بصحته، أو مستغنيا بماله، أو مستغنيا بخادمه وسائقه، لكن الوالدة من يقوم بحقها، من يؤدي حقها الذي أوجبه الله عز وجل على الولد. الوالد والوالدة هما محل الرحمة والتحنان، فكل من يرحمك لمصلحته. بنتك، كل من يرحمك لمصلحته. زوجتك، ولدك، بنتك يرحمونك، وقد يرحمونك لكن لمصلحتهم. الزوجة ترحمك وتحبك، تبغاك تكون قوي وتعطف عليها وتعطيها. والولد والبنت يرحمونك ويحبونك علشان تقوم بواجبهم وتعطيهم. إلا الوالد والوالدة فإنهم يرحمونك من أجلك أنت. ولو خيروا بين حياتك وحياتهم لاختاروا حياتك، ولا تزال صغيرا في نظرهم ومحل العطف والرحمة منهم، ولو أصبحت كبيرا، ولو أصبحت ذا ولد وزوجة، لا زلت صغيرا في أعينهم. لن نتحدث اليوم عن عقوق الوالدين، وذلك لأمرين. الأمر الأول أن عقوق الوالدين شؤم، والحديث فيه حديث مؤلم، والكلام عنه كلام يغم ويوهم، فلا نريد الغم والهم. ثانيا، من أجل أن نحث الناس على صور مشرقة، فنبين لهم أنه وفي زمن العقوق هناك أهل للإحسان وأهل للبر، فنربي الناس بالقدوة الصالحة، بالقدوة الحسنة. نعم، بالقدوة الحسنة. لا زال في أمتنا خير، لا زال في شبابنا وفي بناتنا خير، لا زال في علمائنا ودعاتنا خير، وفي سلفنا من سلف أمتنا خير عظيم وصور مشرقة
في بر الوالدين، في العطاء، في الأخذ بكل الأسباب التي تؤدي إلى راحة الوالدين. إنهما الوالدان هما سبب وجودك في هذه الحياة، هما اللذان بفضل الله عز وجل كان مصدر سعادتك وهنائك وسرورك، فكن لهم أنت في كبرهم مصدر سعادتهم وأمانهم وسرورهم. يروى عن أمية الكناني وهو رجل كان شيخا كبيرا رئيسا في قومه، وكان له ولد اسمه كلاب، وهذا الابن كان بارا بوالديه بأمه وأبيه صالحا، فذهب إلى المدينة وجاء إلى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألهم أي الأعمال أفضل وأي العمل أفضل يقرب إلى الجنة، فأخبروه بالجهاد في سبيل الله. فذهب إلى والده وكان بارا به محسنا إليه، وكان يخدم والديه من الصباح إلى المساء، لا يقدم عليهما لا زوجة ولا ولدا. فاستأذن والده في الجهاد في سبيل الله، فرفض أبوه في البداية، فلم يزل به حتى رضي عنه ورضي أن يخرج للجهاد في سبيل الله. ثم ذهب إلى الجهاد، فتقطع فؤاد الوالد على فقد ولده، فكان أبوه في كل يوم يتذكر ولده ويتذكر حاله معه. وفي يوم من الأيام رأى الوالد حمامة على شجرة، فنظر إليها وبجنبها فرخها الصغير، فنظر إليها كيف تحنو على فرخها، فتذكر ولده وحنانه، وأخذ يقول في ذلك الشعر: فاسمع ماذا قال ذلك الأب عن ذلك الولد البار. قال: لمن شيخان قد نشدا كلابا كتاب الله لو قبل الكتاب، إذا هتفت حمامة بطن وج على بيضاتها ذكرا كلابا. يقول إذا رأى الحمام تحن على فرخها تذكر الولد الحنون البار. إذا هتفت حمامة بطن وج على بيضاتها ذكرا كلابا. إلى أين تركه؟ لقد تركه يا عبد الله إلى الجهاد، تركه للجهاد في سبيل الله، لم يتركه من أجل عمل ولا من أجل ولد ولا زوجة ولا من أجل عمل دنيوي أو سفر، وقد يكون سفرا محرما والعياذ بالله. ومع ذلك يقول: تركت أباك مرعشة يداه، وأمك ما تسيغ لها شرابا، تلفظ مهدة شفقا عليه، وتجنبه أبا عرها الصعاب. فإنك والتماس الأجر بعدي كباغ الماء يتبع السرابا. فإنك والتماس الأجر بعدي كباغ الماء يتبع السرابا. إي والله، من ظن أن الأجر في بعده عن والديه وإحزانه لوالديه وهم والديه وغمهم والله يتبع السراب. ثم جاء إلى الخليفة إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فدخل عليه وهو الذي أرسله للجهاد، فقال: فلو فلق الفؤاد شديد وجد لهم لهم سواد قلبي بانفلاق. يقول: فلو فلق الفؤاد شديد هم وجد لهم سواد قلبي بانفلاق. سأستعدي على الفاروق ربا له دفع الحجيج إلى بساق. وأدعو الله مجتهدا عليه ببطن الأخشبين إلى دقاق. إذا الفاروق لم يردد كلابا على شيخين هامهما زواق. ولما سمع عمر هذه الأبيات بكى وأرجع الولد من الجهاد، فسأله: ما شأنك وأبوك؟ فأخبره ببره بأبيه، وكيف كان يحلب لهما ويطعمهما ويسقيهما،
ويخدمهما من الصباح إلى المساء. فلما سمع بحاله أمره بالرجوع إلى والديه، فنادى عمر والده الشيخ الكبير، وكان قد عمي من شدة البكاء، فأدخله في مجلسه، ثم أمر كلابا أن يحلب له، فحلب له دون أن يراه الوالد، حلب الولد دون أن يراه الوالد، فأدخله في مجلسه وحلب له ولده. فقال عمر لهذا الشيخ الكبير: ماذا يسرك من الدنيا؟ ماذا يسرك من الدنيا؟ قال: لا شيء، وأي خير أرجوه من الدنيا؟ قال: بل ترجو شيئا، فماذا تريد؟ قال: أرجو أن أضم ولدي ضمه وأشمه شمه وأقبله قبلة قبل الموت. الله أكبر. انظر إلى حب هذا الوالد لهذا الولد البار. أرجو من الدنيا أن أضم ولدي ضمه وأن أشمه شمه وأن أقبله قبلة قبل الموت. فقال عمر: اشرب من هذا اللبن. فشرب من اللبن، ثم قال لعمر: يا أمير المؤمنين، والله إني أجد في اللبن ريحة ولدي كلاب، والله إني أجد في اللبن ريح ولدي كلاب. فقال له عمر: هذا هو ابنك يا فلان، وأدخله عليه فضمه وقبله، وأخذا يبكيان، فبكى عمر وأبكى من حوله. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. من هؤلاء؟ إنهم البارون بآبائهم. من كان بارا بوالديه، من كان بارا بوالده ووالدته، اسمع جزاءه: أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. هل فكرت أخي الكريم وأختي الكريمة أن يدخل أحدكما على أمه فيقبل رأسها ويطلب العفو منها، أن يدخل على والده فيقبل رأسه ويده ويطلب الصفح منه؟ نعم، قبل أن يموت، ثم تندم. فإذا مات أحد الوالدين كيف لك أن تجدهما بعد موتهما؟ إن عقوق الوالدين يأتي من الاستهانة بحقهما. لأمك حق لو علمت كبير، لأمك حق لو علمت كثير، كثيرك يا هذا لديه يسير. فكم ليلة باتت بثقلك تشتكي، لها من جواها أنة وزفير. وفي الوضع لو تجري عليها مشقة، فمن غصص منها الفؤاد يطير. وكم غسلت عنك الأذى بيمينها، وكم غسلت عنك الأذى بيمينها، وما حجرها إلا لديك سرير. نسيت يا عبد الله كيف كانت حال أمك في صغرك؟ تسهرها وأنت نائم، تسقمها وتشكيها وأنت مرتاح، كل ذلك من أجل أمك، كل ذلك من أجلك، ولا يهمها في هذه الدنيا إلا راحتك. وكم غسلت عنك الأذى بيمينها، وما حجرها إلا لديك سرير. وتفديك مما تشتكيه بنفسها، وتفديك مما تشتكيه بنفسها، ومن ثديها شراب لديك نمير. وكم مرة جاعت وأعطتك قوتها، وكم مرة جاعت وأعطتك قوتها، حنانا وإشفاقا وأنت صغير. فضيعتها لما أسنت جهالة، فطال عليك الأمر وهو قصير. فآه لذي عقل ويتبع الهوى، وآه لأعمى وهو بصير. نعم، هذا هو حال أمك معك، فكيف حالك معها؟ إن عقوق الوالدين شؤمه شؤم عظيم. انظر إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وقد جاء إليه رجل فقال: يا أمير المؤمنين، لقد أصبت بمصيبة. قال: وما هي مصيبتك؟
قال أصبت في ولدي بأعظم مصيبة، والله إن أعظم مصيبة على الوالدين هو عقوق ولدهما وبنتهما، لأنه يرى ثمرة فؤاده تعقه وتشقه وتهينه وتضربه ولا تؤدي حقه، تحطم كل الآمال. عقوق الوالدين يحقق كل آمال الوالدين. قال أصبت في ولدي بمصيبة عظيمة. تخيل رجلا كبيرا بين يدي الخليفة قال: ربيت ولدي، سهرت ونام وأشبعته وجعت وتعبت وارتاح، فلما كبر وأصابني الدهر واحدودب الظهر تغمط حقي. ثم بكى بكاء مريرا وقال: تغمط حقي ظالما ولوى يدي لوى يده الله الذي هو غالبه. لأنه لما تكلم معه أراد الوالد أن يمد يده، فأخذها الولد بشبابه وقوته فلواها، فما كان منه إلا أن قال: تغمط حقي ظالما ولوى يدي لوى يده الله الذي هو غالبه. فأبكى وأبكى كل من في المجلس. أيعقل أن يكون في الأولاد من يأخذ المال من أبيه ظلما؟ أيعقل أن تصل الوقاحة في الشخص أن يظلم والداه؟ أيعقل أن يكون هناك عقوق مثل هذا العقوق؟ اسمع ماذا يقول الشاعر وهو يخاطب ولدا عاقا. قال: غذوتك مولودا وعلتك يافعا، تعل بما أجري عليك وتنهل، إذا ليلة نابتك بالسقم لم أبت، لشكواك إلا ساهرا أتململ، كأني أنا المطروق دونك بالذي طرقت به دوني فعيني تهمل، تخاف الردى نفسي عليك وإنني لأعلم أن الموت حتم مؤجل. فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل، فلما بلغت السن اليوم أنت وأنت بلغت السن، فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل، جعلت جزائي غلظة وفظاظة، كأنك أنت المنعم المتفضل، فليتك إذ لم ترع حق أبوتي فعلت كما الجار المجاور يفعل. فليتك إذ لم ترع حق أبوتي فعلت كما الجار المجاور يفعل. يا ليتك عاملت أباك كما يفعل الجار، يا ليتك جعلته كالصاحب، وهو والله خير صاحب وأولى الناس بالصحبة. إن بر الوالدين أمره أمر عظيم، ولا تظنن أن هناك من يرحمك إلا والداك. يروى أن ابن عقيل كتب إليه ولده كتابا ثم كتب فيه: أبتي جعلني الله فداك. فرد عليه والده برد فقال له: يا بني لا تقل هذا، أي لا تدعو بهذا الدعاء، أنا أفديك يا بني، لا تقل هذا، فإنك على يومي أصبر مني على يومك. يقول: لو فقدتني لكنت أصبر مني لو فقدتك، فإنك على يوم فقدي أصبر مني على يوم فقدك. نعم، إنه حنان الوالد، إنه حنان الوالدة، إنه صور من صور الحنان، ولن تجد حنانا إلا حنان والديك. ومهما قسوت ومهما ظلمت وعققت إلا أن الرحمة في قلوبهما والعفو والإحسان والعطف أقرب ما يكون إليهما. يروى أن رجلا، وهذه قصة واقعية، كان يتحدث في مجلس وكان شيخا كبيرا، فتحدث بحديث لكنه لم يحسن فيه أو يكون قد أخطأ،
ولم يقل الحقيقة. فقام أحد أولاده قياما ما أراد الله به خيرا، قام وقال له أمام الجموع والجلوس: لا والله يا أبويا ما صدقت، والله إنك كذاب، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ما هكذا والله يعامل الأب. وقل لهما قولا كريما. هل هذا هو القول الكريم؟ حتى ولو أخطأ والدك لست أنت المخول بمحاسبته ولا بمعاقبته ولا بإصلاح خطئه ولا بتقويم اعوجاجه. قال: لا يا أبت والله لقد كذبت. فاستنكر الوالد فعله واستنكر الناس فعله وغضب عليه غضبا شديدا، وأقسم بالله ألا يكلمه حتى يموت. فما كان من الولد إلا أن عاد إلى رشده وثاب إلى عقله وتحرك إيمانه، فبدأ يبحث في طريقة يصل بها إلى والده حتى يعفو عنه وحتى يسامحه وحتى يكلمه. فأرسل المراسيل وأدخل أهل الخير. فما كان من الوالد إلا أن اشترط شرطا، وكان شرط الوالد قال: أمام الرجال الذين كذبني أمامهم وأهانني أمامهم أضربه بعصاي هذه أمامهم حتى يعرفون أنه ولدي ويعرف أنه ولدي، وأؤدبه وأعيده إلى الحق. فذهبوا إلى الولد وقالوا له: والدك، وهو كبير رجال، والدك يقول لا يرضى إلا بهذا وهذا. فقال: نعم والله أفعل ما يريد ولو ذبحني. فأخذوه، وبعد أن صلى صلاة العصر والناس مجتمعين ومن كذبه من جماعته موجودين وكانوا قريبين من الولد، قالوا علشان الشيبة لا يضربه ويفتري فيه لشدة ما أصابه من الحقد أو الحنق والغيظ على ولده يكذبه أمام الرجال. فما كان منه إلا أن خرج الوالد من المسجد وعلى عصاه، ولما رأى والده وهو واقف بين الرجال وقد خرج منهم حتى ما يمنع أحد كأنها ساعة القصاص أو ساحة القصاص، فما كان من الوالد إلا أن أخذ عصاه وجاء مهرولا يرفعها ليضرب رأس ولده. فلما اقترب منه والولد قد أنزل رأسه خاضعا خاشعا تائبا يريد رضا الله ثم رضا والده، والولد ولم يتحرك ولم يمتنع من العصا، والوالد يأتي مسرعا، فلما هوى بالعصا وقد رأى ولده وقد خضع له وقد عاد له تحرك قلبه فرمى العصا ثم ضمه إلى صدره والتزمه إلى فؤاده، وبكى الوالد والولد وبكى الناس جميعا. نعم، إن الوالد رحمته رحمة غالبة، والوالدة رحمتها رحمة غالبة. ناسبت أن يقول النبي صلى الله عليه وسلم حينما رأى تلك المرأة وهي تطوف بين الأولاد، تطوف بين الأسارى بين السبي، تبحث عن ولدها بعد غزوة الطائف، ثم وجدت ولدها وقد كانت مجنونة، قد ذهب عقلها وقد تقطع فؤادها وقد احترق قلبها. فلما رأت ولدها أخذته إلى حضنها وألقمته ثديها وأعطته حنانها، ومحمد صلى الله عليه وسلم ينظر إلى هذا الحال وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. قال: أتظنون أن هذه طارحة ولدها في النار؟ قالوا: لا يا رسول الله وهي تقدر. قال: لله أشد رحمة بعباده من هذه بولدها. رحمة الولد ناسبت أن تكون مثالا رحمة الوالدة ناسبت أن تكون مثالا مصغرا لرحمة أرحم الراحمين وأجود الأجودين سبحانه وتعالى، الذي رحمته وسعت كل شيء. ارجع إلى والدك، ارجع إلى والدتك، والله منبع الرحمة والحنان والعطف والأمان إنما هو في قرب الوالدين. ولو كنت قد أخطأت أو قصرت فاليوم هو يوم الرجوع. نعم، مهما بلغ عندك الوالد من الكبر، لأن من بعض الشبه، وسوف أتطرق إليها قبل أن أعرض بعض صور أهل العلم في برهم بوالديهم، من الشبه التي تقع عند بعض الناس أن يكون الولد قد بلغ منزلة من العلم أو من المكانة
أو من المنصب فيرى أنه يتكبر على والده والعياذ بالله، أو أنه قد يكون والده كبيرا في السن لا يحسن الجلسة أو لا يحسن الحديث أو لا يحسن الهندام أو ليس متطور كما يظن هو، فيظن أنه مسبة له ومعرة عليه. وبعض البنات يفعلن هذا الفعل، فتجد أمها كبيرة في السن، امرأة عجوز لها لبس معين أو رائحة معينة أو حديث معين، فلا تحب أن تتحدث أمام الناس معها أو أن تأخذها في اجتماعاتها أو أن تجلس إليها. هذا والله من العقوق. إن الوالد من حقه أن يقدم وأن يفتخر به، فمهما بلغت منزلة ومهما بلغت شأوا عظيما إلا أنك منه وهو سبب وجودك في هذه الدنيا، ولولا تربيته الصالحة لك، ولولا عطاؤه عليك، ولولا أنه صبر من أجلك لما والله وصلت إلى هذه المواصيل. يروى، وقد تكون قصة غير واقعية فيها شيء من الخيال لكنه شيء واقع. يروى أن طفلا صغيرا كان يلعب مع أقرانه وهو صغير، فلما كان يلعب إذا بأحدهم يصيبه في عينه فيفقأها فيصبح أعور، فأصبح الولد يبكي، وأصبح منظره يشمئز منه الناس، وأصبح لا يستطيع أن يذهب إلى المدرسة ولا أن يخالط الزملاء، ويبكي عند أمه ويشتكي. ما السبب؟ فقئت عينه، أصبح لا يرى، أصبح أعور. فما كان من الأم إلا أن اجتهدت وذهبت إلى الأطباء لتتبرع بعينها لولدها، وأخذوا عين الأم وأركبوها في عين الولد، وأصبح الولد بعينين. قد تكون قصة خيالية لكنها واقعية. هي لم تعطيك عينها، بل أعطتك روحها وحبها وحنانها وعطاءها. أنت لها العين، بل أنت مقلتها، بل أنت حبة الفؤاد، بل أنت روحها وكبدها وفلذة كبدها. فأخذ العين، ثم أصبح رجلا كبيرا تزوج، وأصبح طبيبا مسؤولا، وأمه تذهب معه وتجيء. فكان يجد من الحرج والعنة والمشقة أن أمه عوراء عجوز شمطاء تمشي معه، ليست في الوضع ولا في الديكور ولا في البرستيج مثل ما يقولون. وامرأته كل يوم تقول له يا أخي يا زوجي لا تخرج هذه معنا، الناس يضحكون علينا، الناس شوف كيف هي عورة، شوف كيف هي عجوز، شوف كيف ما تعرف تلبس، شوف كيف ما تعرف تتكلم. فجاء إليها يوم من الأيام وقال يا أماه لا بد أن لا تخرجي من البيت أبدا. قالت ليش يا ولدي تحكم علي بالسجن المؤبد وبالإقامة الجبرية؟ ما هو ذنبي؟ ماذا فعلت؟ قال أنت عوراء، أنت عوراء، وهذا يؤدي إلى أن الناس يشمتون بي ويتكلمون في ويقولون أنت أمك عوراء، أنا ما أبغى الناس يرونك. قالت له والله إن عيني التي فقدتها هي عينك التي تفتخر بها، هي عينك التي تفتخر بها. نعم، هذا هو عطاء الأم، هذا هو حنان الأم، هذا هو جهد الأم الذي يقدره من أراد الله به خيرا مهما بلغت من العظمة والشأو. والله لقد رأيت بأم عيني وزيرا لا أحب أن أذكر اسمه، وزيرا في مرتبة وزير وهو وزير في مجلس الوزراء، والله رأيته بعيني ينزل إلى قدم والده وهو على كرسي متحرك، ثم يلبسه حذاءه وأنا راكب في سيارتي عند باب المسجد، وأنا راكب في السيارة نزل فألبسه حذاءه، ثم نظر الولد الوزير يمينا ويسارا فلم ير أحد، فقبل قدم والده، قبل قدم والده وهو في منزله وهو في مرتبة وزير. نعم، وزير على من؟ وزير على من كان سببا في وجودك، وزير على من رعاك وعرفك صغيرا. نعم، هذا هو البر، هذه صورة مشرقة من صور البر والإحسان. إن من الشبه عند بعض الناس أن يقول والدي كبير. الوالد الكبير حقه أن يقدم. قال الله واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف
ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. قيل للحسن: ما هو القول الكريم؟ اسمع، ما هو القول الكريم؟ قال: القول الكريم هو قول، اسمع، هو قول العبد، اسمع وأعيدها حتى تفهمون وحتى تتخيلون الصورة. قال: هو قول العبد المذنب أمام السيد الفظ الغليظ. تصورتم الصورة؟ هو قول العبد. تخيل العبد كيف يكون حاله. العبد يعني المملوك الذي لا يملك من أمره شيء، عبد ومذنب. كيف يكون حال المذنب أصلا؟ فكيف إذا كان عبدا أمام من؟ أمام السيد الفظ الغليظ. يعني لو أن سيد طيب كان بيقول يترضى له شوية، لكن واحد سيد فظ غليظ كيف سيترضى له؟ كيف سيحسن الكلام بين يديه؟ كيف سوف يعتذر إليه؟ كيف سوف ينخفض عنده؟ هذا هو حالك أمام والديك. أعيدها مرة أخرى: ما هو القول الكريم؟ قال: القول الكريم هو قول العبد المذنب المخطئ أمام السيد الفظ الغليظ. أسألك بالله، هل هذا هو حالنا أمام آبائنا وأمهاتنا؟ هل هذا هو حالنا أمام آبائنا وأمهاتنا؟ بل والله تجد رفعة الصوت إلا من رحم الله. نسأل الله أن يعفو عنا، قولوا آمين. تجد رفعة الصوت والتخطئة وعدم النظر إليه والاستهانة بكلامه واحتقار رأيه وعدم الأخذ بمشورته إلا ما رحم الله، وقليل ما هم. وتقديم الولد عليه والزوجة على الوالد، كل هذا ويظن أنه قد بلغ شأوا عظيما. من الشبه التي تمنع، واسمع، مهما بلغ بك من العلم ومهما بلغ بك من الشغل إلا أن والدك هو المقدم على ذلك. اسمع إلى العلماء، لأن بعض الناس يقول: يا شيخ أنا مشغول، أنا عندي درس، أنا طالب علم، أنا عندي دراسة، أنا عندي تجارة. اسمع إلى العلماء وحالهم مع آبائهم وأمهاتهم. كان الإمام أبو حنيفة رحمه الله بارا بوالديه، وكان يدعو لهما ويستغفر لهما ويتصدق كل شهر ب20 دينارا عن والديه. يقول عن نفسه: ربما ذهبت بها، أي بأمه، إلى مجلس عمر بن ذر، وربما أمرتني أن أذهب إليه وأسأله عن مسألة، وهو أبو حنيفة وذاك التلميذ، لكن الأم ما تثق في أبو حنيفة، تبغى تسمع رأي شيخ آخر. قال: فأذهب إليه وآتيه وأقول له: أمي أمرتني أن أسألك عن كذا وكذا. فيقول عمر: أو مثلك يسألني وأنت أبو حنيفة؟ فأقول: هي أمرتني. فيقول عمرو أبو ذر هذا يقول: يا أبا حنيفة كيف هو الجواب؟ كيف هو الجواب؟ فيقول أبو حنيفة: الجواب كذا وكذا. فيقوم عمرو أبو ذر هذا فيعيد الجواب على أبي حنيفة، ثم يقول: اذهب إلى أمك فأخبرها بالجواب. فيذهب أبو حنيفة إلى أمه ويقول: قال عمر كذا وكذا وكذا، وهو اللي جاب، هو اللي يعطى الفتوى، لكن لا يتعالم أمام والده. وهذه مسألة مهمة، لا تتعالم أمام والدك، لا تشعر أنك أنت الأستاذ والدكتور وأنك أنت المسؤول وأنك أنت اللي تقرأ وتكتب، لا، فإنك كلما تواضعت لوالديك كلما رفعك الله عز وجل. وفي مرة استفتتني، يقول أبو حنيفة: وفي مرة استفتتني أمي عن شيء فأفتيتها فلم تقبله، ما سمعت كلامه، وقالت: لا أقبل إلا قول أبو زرعة الواعظ. فجئت بها إلى أبي زرعة وقلت له: إن أمي تستفتيك في كذا وكذا. فقال: أنت أعلم وأفقه، أنت أعلم وأفقه، فأفتها. فقلت: أفتيتها بكذا وكذا. فقال أبو زرعة: القول ما قال أبو حنيفة، وأمه واقفة، فرضيت وانصرفت. ويقول ابن الهداج قال: قلت لسعيد بن المسيب: كل ما في القرآن من بر الوالدين قد عرفته إلا قوله سبحانه: وقل لهما قولا كريما. فقال: ما هذا القول؟ قال ابن المسيب: اسمع، قول العبد المذنب للسيد الفظ الغليظ. ويروى عن أبي بردة قال أن رجلا من أهل اليمن حمل أمه على عنقه فجعل يطوف بها وهو يقول: إني لها بعيرها المدلل، إذا ذعرت ركابها لم أذعري، وما حملتني أكثر. ثم قال: أتراني لابن عمر أجزيتها؟ فقال ابن عمر: لا والله، لا بزفرة واحدة. وقد يقول قائل: كيف هو يحملها؟ أقول:
حتى من الناحية النفسية، أمك تحملك وأنت صغير وهي تفضل حياتك على حياتها وتتمنى حياتك على حياتها. لكن الواحد منا لو حمل والده وهو كبير ماذا يتمنى؟ يقول الله يحسن الخاتمة. شوف، حتى من الناحية النفسية هي حملتك وهي تريد حياتك، وأنت حملتها وأنت تريد فراقها. ويروى أن ظبيان ابن علي وكان من أبر الناس بأمه، وفي ليلة باتت أمه وفي صدرها عليه شيء فقام على رجليه قائما حتى أصبح يكره أن يوقظها ويكره أن ينام وأمه غاضبة عليه. وكان حيوة ابن شريح يقعد في حلقته، اسمع يا من يقول أنه مشغول بعلم، يقعد في حلقته يعلم الناس، فتقوم أمه وتقول له: قم يا حيوة فألق الشعير للدجاج، اترك العلم واترك قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والفقه عشان تعطي من الدجاج، فألق الشعير للدجاج فيترك حلقته ويذهب لفعل ما أمرته أمه به. وكان زين العابدين كثير البر بأمه، حتى قيل له: إنك من أبر الناس بأمك، ولسنا نراك تأكل معها في صحفة واحدة. فقال: أخاف أن تسبق يدي إلى ما سبقت إليه عينها فأكون قد عققتها. الله أكبر. وسئل أبو عمرو عن ولده ذر فقيل له: كيف كان عشرته معك؟ فقال: ما مشى معي قط في ليل إلا كان أمامي. يقول إذا في الليل يمشي قدامي، عشان إذا جت شيء من الدنيا تجي قبل ما يفدي بنفسه عن والده. ولا مشى معي في نهار إلا كان من ورائي، ولا ارتقى سقفا كنت تحته. الله أكبر. ولا ارتقى سقفا كنت تحته. وقد بلغ من بر الفضل بن يحيى بأبيه أنه ما كان في السجن، وكان يحيى لا يتوضأ الوالد إلا بماء ساخن، فمنعهما السجان من إدخال الحطب في ليلة باردة. فلما نام يحيى قام ولده الفضل إلى وعاء فملأه ماء ثم أدناه من المصباح، تعرفون المصباح القديم الفتيلة يعني، ولم يزل قائما والوعاء في يده حتى أذن الفجر يحمي ويسخن ماء والده. وقال جعفر الخلدي: كان الإمام الأبار من أزهد الناس، استأذن أمه في الرحلة. وهذه نقطة مهمة. من الناس من يترك والديه حزين، أو والده حزين أو والدته حزينة، إما لطلب العلم وإما لطلب الرزق. وقد أفتى سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله في سؤال سأله رجل، قال: يا شيخ، أنا ما جاءتني الوظيفة إلا في بلد بعيد عن أمي، وأمي راضية تقول روح اطلب الرزق، لكنها متألمة وتبكي علي نهارا وليلا حتى أرجع، فهل علي إثم في ذلك؟ قال: نعم، أنت آثم، ويجب عليك ترك الوظيفة لأجل ألا تصيب أمك الهم والغم. الله أكبر. فقل لي بمن يذهب للرحلة والتنزه، أو قل لي لمن لا يسأل حتى وهو في بلده وحتى وهو في مدينته والعياذ بالله. ويروى عن أحد وأظنه الإمام بندار شيخ الإمام البخاري أنه استأذن والدته في الرحلة لطلب العلم فرفضت، قالت: لا تذهب. قال الإمام بندار أصبح عالما من علماء الحديث، قال: فبأجل طاعتي لوالدتي سخر الله لي علماء الأمصار فحدثوا بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في بلدي. يقول يجون إلى عندي يحدثون، وجاءه العلم إليه. وهذا جعفر الخلدي كان الإمام الأبار يقول: كان من أزهد الناس، استأذن في الرحلة لطلب العلم إلى قتيبة فلم تأذن له، ثم ماتت فخرج إلى خراسان، ثم وصل إلى بلخ وقد مات قتيبة، فكانوا يعزونه، يقول: فاتك قتيبة، فقال: هذا ثمرة العلم، إني اخترت رضا الوالدة فعوضني الله تعالى علما غزيرا، فعوضني الله تعالى علما غزيرا. وقيل لعلي بن الحسين ابن علي رضي الله عنهم، وهو من هو في علو شرفه ومكانته، قيل له: أنت من أبر الناس، قال: إني من أبر الناس لا آكل مع والدتي حتى لا تسبق يدي إلى ما أرادت. نعم، إن هذا من أجمل الفقه في الدين. أجمل الفقه في الدين أن يرتقي بالإنسان إلى أن يصل إلى أن يكون بارا بوالديه. يروى عن هشام بن حسان قال: قلت للحسن:
إني أتعلم القرآن، اسمع، إني أتعلم القرآن وإن أمي تنتظرني بالعشاء. من الناس ومن الشباب من لا يتنام أمه حتى يرجع، فتجده إما في طلب العلم وإما في مجالسة الطيبين، هذا نحن نتكلم عن أهل الخير الآن، وإما في عمل صالح، لكن أمه ما تنام حتى يرجع ولا تتعشى حتى يرجع. أتظنون أنه بار؟ أتظنون أنه آثم أم مأجور؟ لا والله، بل آثم، بل آثم. اسمع، قيل للحسن إني أتعلم القرآن وإن أمي تنتظرني بالعشاء، قال الحسن تعشى العشاء مع أمك تقر بها عينها أحب إلي من حجة تحجها تطوعا. ما هو تطلب العلم، أحب إلي من حجة تحجها تطوعا. إن هذا هو الفقه الحقيقي في الدين، لأن القضية قضية إما أن تدرك الجنة وإما أن تفوتك، لأن الوالد هو أوسط أبواب الجنة، فإذا أغلق عنك فكيف تدخل؟ هل هناك مكان يباع فيه والد ووالدة؟ قال بعض أهل العلم من تغرب عن الوالدين في طلب عيش أو في ضرورة فدمعت عينهما فإن الله يسأله يوم القيامة عن تلك الدمعة. نعم، هذا هو بر الوالدين. كان ابن محيريز يقول من مشى بين يدي أبيه وأمه فقد عقهما إلا أن يمشي أمامه فيميط له الأذى، ومن دعا والده باسمه أو بكنيته فقد عقه إلا أن يقول له يا أبه. وهذا أيضا من الخطاب. من الناس من إذا سئل وين أبوك قال الشيبة، ولا قم يا شيبة، ولا تفضل يا عجوز. سبحان الله، يعني إيش تبغى تذكرهم أنه خلاص جات لحظة الوفاة والخروج من الدنيا؟ حتى من قلة الأدب أن تكنيه بالكنية فتقول له يا أبا فلان، لأنك إذا قلت له يا أبو فلان كأنك ما تقول إنها أبوك أنت. الكنية من البعيد مقبولة، أبو فلان احترام، لكن منك أنت تسميه يا والدي يا أبتي. حتى الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وقد كان آباؤهم كفارا ينادونهم بيا أبتي كما ورد عن إبراهيم عليه السلام. هذا هو بر الوالدين. ومن بر الوالدين، وهذه الشبهة الثالثة، الشبهة الأولى التي ذكرناها شبهة أنه قد أصبح مسؤولا وكبيرا، أو أصبحت فتاة قد تجد في صحبتها لوالدتها أو لوالده شيئا من المعرة. النقطة الثانية أنه في طلب العلم أو في الدعوة إلى الله أو في طلب الرزق. النقطة الثالثة أنه قد يكون الوالد أو الوالدة فيهما تقصير، وقد يكون تقصيرا في جانب الدين أو في جانب أداء الحقوق، فيظن الولد أن هذا مبررا في عقوقهما والعياذ بالله، فيكسب بذلك إثما على إثمه والعياذ بالله. فإن الوالد حقه حق عظيم حتى ولو كان كافرا، حتى ولو كان كافرا، كما قال سبحانه وتعالى وصاحبهما في الدنيا معروفا. حتى ولو جاهداك على أن تشرك بالله، والجهاد هو بذل الطاقة والوسع، يعني بذل جهده في أن يجعلك تشرك بالله، تقول له قولا معروف وتصاحبه بالمعروف. فكيف إذا كان خطأ والدك خطأ يسير، أو عنده بعض المنكرات، أو عنده بعض الأمور التي لا تسر من المظالم، ليس من حقك ولا من واجبك أن تواجهه أو أن تعدله. تدعو له، تشرح له، تبين له، ترسل له من يصلح له الحال. أما أن تكون أنت معلما وأستاذا ومنابذا ومساخطا فهذا لا يجوز وليس من شرع الله تبارك وتعالى. وكم من إنسان قد أدى والعياذ بالله فعله ذاك إلى عقوق عظيم. أذكر من القصص، وقد اتصل بي أحد الإخوة يسأل يقول يا شيخ كان والدي، كنا في زواج لأخويا، وهذا الشاب الذي يسألني شاب ملتزم، يقول أنا ما أريد الغناء ولا أبغى المعازف في زواجنا وفي زواج أخويا، لكن أخويا غلب على والدي وقال بنجيب لنا مغنية وكذا. يقول فقلت لهم شوفوا والله لو تجيبون مغنية، اسمع من البداية، لو تجيبون مغنية وكذا لا أطقطق الدنيا لهم على راسكم وأطربق الزواج كله وأخرب الفرح كله.
يقول والدي ما كان مصدق هذا الكلام، يقول ما كان مني إلا أن لما جاءت المطربة والمغنية وكذا، يقول وأروح أتصل على الهيئة. يقول اتصلت على الهيئة، جاءت الهيئة والشرطة، تخيلوا في ليلة الزفاف وفي ليلة الزواج وليلة العرس، وأخذوا بطاقة الوالد وبطاقة المتزوج وأخذوا التعهدات وعملوا أمور. يقول وانقلب الفرح في تلك الليلة إلى حال سيء. يقول من السبب؟ من اللي جاب هذا الكلام كله؟ يقول وأنا من يوم جو الهيئة أنا الفتى الذي لا يشق لي غبار، أقوم معهم وأعلمهم. يقول واخذ بطاقة أبويا وأعطيهم، هات البطاقة، أعطهم البطاقة. يقول واخذ بطاقة أخويا. يقولوا كل ما قالوا نهدي الموضوع خلاص إن شاء الله بنخليهم يقفلون بنمشي، قال لا تراهم بتروحون ويعودون، لازم تأخذونهم معكم. يقول ما كان من أبي إلا أن دعا علي وقال أسأل الله تعالى ألا يريك في حياتك فرحة والعياذ بالله. قال يا شيخ وأنا والله ما فعلته إلا من أجل الله. قلت والله لقد أخطأت وأسأت، أسأت كل الإساءة وأخطأت كل الخطأ. ليس بهذه الطريقة يغير المنكر، وليس بهذه الطريقة تكسب والعياذ بالله عقوق والدك ودعوة والدك والعياذ بالله. فينبغي الحذر. وكذلك بعض البنات نفس الطريقة، يأتي إليهم هذا، تجد أمها عندها شيء من التقصير فيؤدي ذلك. اتصلت علي إحدى الأخوات قريبا تقول لي يا شيخ أنا ما عاد بروح لأمي ولا عاد أبغى أزورها. ليش؟ قالت لأنها تقول تعالي لوحدك، وأنا عندي 3 أو 4 من الأطفال وأنا بجيب أولادي، فين أحط أولادي؟ قلت لها من حقها تقول تعالي لوحدك، لأنه يجون الأولاد هذول الصغار شياطين يأخذون البيت كله، والكبير في السن ما عاد مثل الصغير يضيق خلقه قليلا ويبغى الراحة، ويجون الأولاد يقلبون الدنيا وانت ساكتة وتقولين بيت جدكم. بل والله كثير من الناس، كثير من الآباء والأمهات أيام الإجازة يفرحون بها، صحيح يجتمعون الأولاد، لكن والله لا يهنأ بطعام ولا يهنأ بمنام ولا يهنأ براحة. قلت لها، قال طيب يا شيخ شوف الشيطان، هي ما تقول لأولاد أخواتي شيء وتقول لأولادي. الآن يبرر لها الشيطان العقوق وقطع الرحم والعياذ بالله. تفضل الأذان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
لا إله إلا الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذن هذه صور من بر الوالدين ومن أسباب التوفيق في الدنيا والآخرة. ثم عليك أخي الكريم أختي المباركة أن تعلم أن الأيام قليلة، وأنك في لحظة من اللحظات سوف تفقد والدك أو والدتك، وهنا والله ستندم ولا ينفع الندم، وستفقد والله ذاك القلب الرحيم، وستفقد والله ذاك السؤال الدائم والدعوة الدائمة التي كنت تشعر بها وتسعد بها في الدنيا والآخرة. فاستغل أيامك ولياليك. يا ليتني ما بقيت بعدها، يا ليتني ما بقيت بعدها، يا ليتني حارت بي أركاني، يا ليت أمي حية ما ودعت، يا ليتها ما فارقت أجفاني. قيل صبرا قلت لست بقادر، والعطف في اللحد مع الديدان. قيل صبرا قلت من ذا يصبر وهو يرى الحنان يلف في الأكفان. قيل صبرا قلت الله أكبر، والله يجزي الذنب بالغفران. تشتعل نيران الحنين لذكراها، ومن غير أمي يطفئ نيراني. ومن لي إذا جد الظلام ولفني بسواده، وتفتتت أحزاني. يضمد جراح الفؤاد بعطفه، ويمسح عني كل أشجاني. ولا فرح يلذ من بعدها، إي والله ولا فرح يلذ من بعدها، فالحزن ساكن بكل مكان، من فوقي ومن تحتي وبين الأضلع وعن الشمال ألتفت والأيمان. يا من رأى الأم الحنون، يا من رأى الأم الحنون تودع وتنطق الشهادة في الإيمان، ورأى المنايا تقتل أعضاءها، والقلب يمتنع عن الخفقان. كل الذي رام الحياة وذلها، إن الحياة دقائق وثواني. والله أكبر ما حنت خواطري، وسكنت ذكراك في وجداني. وسلام من الله عليك معطرا بالزهر والورد والريحان. فقدك لأمك أو لوالدك فقد عظيم، فاستغل أيامك ولياليك في برك لوالديك، فإنهما أوسط باب الجنة، وستندم في لحظة لا ينفع فيها الندم. أما من فقد والديه فلا زال من برهما الدعاء لهما، والإحسان إلى أهلهما، وصلة من لا تصل رحمك إلا بهما، وإكرام صديقهما، والصدقة والإنفاق عنهما. وفي نهاية هذا اللقاء أدعو إلى خطوات عملية وأمور تربوية وتغيير في حياتك مع والديك ومع والدتك بالخاصة. فهل يمر عليك يوم أو يومين لا تسمع فيها والدتك صوتك إن لم تراك بعينها؟ من الناس من يمر عليه الأسبوع والأسبوعين لا ترى أمه ولا يرى والده وجهه، فإذا رآهما في عجلة، بل كما يفعل بعض الناس يجي بعد يوم الجمعة صلاة الجمعة ويجيب الجريدة معه ويدخل ويقعد يقلب في الجريدة أمام أمه وأمام والده، أو يدخل والجوال في يده، أو يدخل وهو يكلم، أو يدخل وهو مع زوجته وأولاده. أقولها بكل صراحة: أمك تحب أن تراك لوحدك، لا تأتي كل مرة بأولادك وزوجك. أمك تحب أن تراك لوحدك، خص أمك بزيارة لوحدها، اجلس إليها، تفقد أحوالها، اسمع كلامها، خذ ما في نفسها. قال لي أحد الإخوة، وهذا من صور بر الوالدين، يقول لي عن والده وقد مات والده وقد جاوز 100 ومد الله في عمره على خير وعلى قوة وعلى عمل صالح. فقال لي عن والده، قال: توفي والدي
زوج والدته توفي وهو صغير، يقول: وكان والدي صغيرا في السن شباب، وتوفي والدي وبقيت الأم بلا زوج. قال: فمكث معها والدي حتى قارب عمره 40، ما تزوج من أجل أمه. قال: ثم لما تزوج زوجته وأصبحت في بيته قال لزوجته من أول ليلة: والله لا أترك المنام في غرفة أمي ليلة واحدة حتى تموت أو أموت. الله أكبر. قال: والله لا أترك المنام في غرفة والدتي حتى تموت أو أموت. قال: فوالله أنه نام معها حتى ماتت. قال: والله لا أجعلها تستوحش في غرفتها لوحدها حتى بعد زواجه. وأحد الإخوة الدعاة متزوج بأكثر من زوجة، فسألته: كيف تقضي بينهم؟ قال: أنا أقضي على 4 ليالي، متزوج 3. قال: أنا أقضي على 4 ليالي. قلت: كيف عندك 3؟ قال: كل ليلة عند واحدة، وفي الليلة الرابعة أنام عند والدتي. قلت: عند أمك تنام ليش؟ قال: أنام عندها، والله إني أنام على نفس المخدة، هي أحط المخدة في الوسط، هي تنام من الجهة ذيك وأنا أنام من الجهة هذه. يقول: وتجلس تتكلم معايا وتسولف، كبيرة في السن، وتسولف معايا وتتكلم حتى الصباح، وتقول لي: يا ولدي سامحني والله إني أنام 3 ليالي، وإذا كنت عندي ذيك الليلة ما أرقد حتى الصباح. يقول: تخبرني عن سوالفها وعلومها وعلوم جدي وجدتي وعمي والشيبان الأولين، تعطيه كل علومها. الله أكبر. انظر لهذا البر، انظر لهذا الإحسان. نريد يا إخوان تطبيق عملي، نريد أن تتغير حالتك مع أمك، أن تتغير حالتك مع والدك. الإنفاق على الوالدين، كثير منا لا ينتبه لهذا، ويقول: أمي عندها خير، ولا إذا طلبت أمي أعطيتها. لا يا أخي، يجب أن تملك أمك مالا في يدها، يجب أن يكون لها من راتبك مصروف، تعطيها 1000 2000 ريال 500 ريال قدر استطاعتك. تعرف أمك أنك تدخل وتعطيها إياها حتى ولو كانت غنية. ويجب أن يعطى والدك من راتبك. سبحان الله، يدخل عليك 15,000 17,000 20,000، ما لوالدك منها نصيب. وبعض الشباب لما نقول له: يا أخي ليه ما تعطي والدك؟ قال: إيش تحتاجها؟ ما تحتاج، كل شيء موفر عندها. سبحان الله. يا أخي ما تريد أن يكون في يدها شيء؟ تنفق منه إذا أرادت، تشتري منه إذا أرادت، تهدي منه، تروح بزيارة عند أحد. لا بد أن تكون غنية، لا بد أن تكون غنية. أحد الإخوة التجار يقول: والله ما دخلت يوم على أمي ففتحت شنطتها، وهو تاجر الله موسر فاتح عليه، قال: ما فتحت شنطتها فرضيت أن يبقى في شنطتها أقل من 10,000 ريال. قلت له: ما شاء الله تبارك الله، ما هذه ما نقدر ندفع 10,000 ريال، لكن لينفق ذو سعة من سعته. يقول: حتى تقول لي: يا ولدي ترى في خادمات في كذا يمكن يسرقون. قال: يسرقون ما عليه، لكن والله ما ينقص راتبك من 10,000 ريال. ما هو راتب. يقول: كل ما دخل وشفت أنه ناقص من 10 وفيت 10. سبحان الله. يقول: والله إني أعطي وأن الله يخلف، وأن الله يعطي سبحانه وتعالى. فيجب عليك من الليلة أن يكون لوالدتك، خاصة الوالدة، لأن الوالد قد يكون له دخل لكن الوالدة ما لها دخل، أن يكون لها دخل ثابت حتى ولو كانت غنية، حتى ولو كان عندها مال، حتى ولو كان والدك غنيا. الهدية، العطية، الكلمة الطيبة، السؤال عن أخبارهم، القضاء لحوائجهم، فتح نفسهم وإدخال السرور عليهم. يا أخي تعلم كيف تسر أمك، أن تدخلها بفاكهة تحبها، أن توديها زيارة لعمتك ولا لخالتك، أن توصلها المشوار الذي تريده، أن توديها تسفرها في المكان الذي تريده، تفاجئها مفاجأة: هيا يا والدة للعمرة، هيا لزيارة المدينة. المهم أن تعيش في فلكها، أن تحسسها أنها هي المهمة، بل هي والله أعظم المهمات، وأولى والله ما تقدمه على النفس، وأولى ما تقدمه على الزوجة وعلى الولد. ومن الإحسان إلى الوالدين الصدقة والإنفاق عنهما. ولعله من المناسب أن نتكلم عن عمل مبارك وأجر دائم، وهو قضية الاستقطاع الشهري. الاستقطاع الشهري للمكتب التعاوني في هذه المنطقة المباركة، وأنتم ترون بفضل الله عز وجل هذا الخير في هذه المدينة. هذه ما نسميها خيمة، هم يسمونها خيمة أبها،
وأنا أقول أسميها مدينة أبها، قد تنوعت فيها المناشط واجتمع فيها الصغار والكبار، ووجد كل واحد فيها بغيته من اللهو المباح واللعب والمرح والفائدة والدورات والرجال والنساء والشباب والصغار. لا، من أين جاء هذا كله؟ من أين جاء هذا كله؟ إنه أولا وآخرا بتوفيق الله عز وجل ومنه وكرمه، ثم بدعم ولاة الأمور في هذه الدولة المباركة والمنطقة المباركة، ثم بجهود المحسنين أمثالكم وأهل الخير وأنتم أهله بالإنفاق في سبيل الله. والمكتب التعاوني جهة رسمية مخول لها جمع التبرعات بالطرق الرسمية، فيوضع في حساب معروف واضح بين عليه محاسب قانوني يعرف أين ذهبت الأموال وأين دخلت وفيما أنفقت، ثم تخرج من مالك لله عز وجل عنك وعن والديك. سمعنا المحاضرة ونبغى نشوف التطبيق ذا الحين. هل ستخرج عن والديك في هذه الليلة؟ هل كان والديك قد ماتا فهل سيصل إليهما صدقة هذه الليلة وتجعلها صدقة دائمة ولو كانت قليلة؟ هل ستدخل الآن في هذه الليلة السرور على والدك ووالدتك، تروح لهم البيت وتتعشى معهم، وبعد العشاء تقول يا والدة تراني بفضل الله يسر وتبرعت لك ب100 ريال مدى الحياة. مدى الحياة فيش يا ولدي؟ في الإنفاق في سبيل الله. إن شاء الله يستغلونها في الدعوة وفي الخير وإسلام الكفار وتبليغ دين الله. أمك جاهلة ويسجل لها عمل صالح ب100 ريال يا أخي الكريم. لا تبخل على نفسك، الأجر الدائم هو المطلوب شرعا، فإن عمل النبي صلى الله عليه وسلم كان ديما، ويقول عليه الصلاة والسلام أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. وأنا دائما أنا أقول إن الاستقطاع الشهري للمكاتب الخيرية والجهات الخيرية خير وأنفع من التبرعات النقدية ولو كانت سخية، فإن التبرع النقدي فيه خير وبركة، لكنه يجي مرة واحدة وما تدري يجي كثير ولا قليل، لا يمكن أن يوضع عليه البرامج، لا يمكن أن يعرف الإخوة ماذا سيدخل عليهم فيضعون عليها البرامج ويضعون عليها الأنشطة. لكن العمل الدائم أولا يكون سهلا على نفسك، فيمكن الحين لو طلبنا 500 ريال شاورت وخايرت، لكنك تدفع 100 ريال شهريا ما دريت عنها ولا شفتها، حتى لما يطلع الشنطة والمحفظة وتفتحها أول ما تدور على الريالات أول شيء، فإذا زانت طلعت ال5 ما ال10، أما ال50 وال100 فلا يصلها إلا أفذاذ الرجال، أما ال500 فالله المستعان، الشايب للشايب خله ما يطلع هذا، سبحان الله العظيم. لكن 100 ريال تجي من البنك من راتبك ما دريت عنها ولا سألت عنها ولا شفتها ولا نغزك إبليس ولا استشرت المرأة ولا استشرت الولد، وإنما جت من الله وإلى الله. هذا الأمر الأول، أنها هينة على النفس. ثانيا أنها دائمة، وأحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. ثالثا أنها صدقة دائمة على كل مال، فكل مال يدخل عليك يطهر، فإن الصدقة طهارة للمال، زكاة للمال، تطهر المال، فيكون عندك تطهير ذاتي سريع، كل شهر يطهر، كل شهر يطهر من مالك. رابعا تكون بفضل الله عز وجل نفعا لإخوانك، فيضعون الأنشطة والبرامج على قدر ما يعرفون أنهم سيأتون، أنه سيدخل عليهم. من الذي سوف ينفق هذه الليلة؟ نريد هذه الليلة كم؟ 500؟ ها كثير ولا قليل 500؟ ايش بكم ما تردون؟ ها 100؟ سويها 100؟ نريد 100 الليلة يا أخوان، 50 عنك و50 عن والديك. أسألكم بالله صعبة؟ صعبة يا أخوان؟ 100 ريال تراك بتعشى بها لو خرجت، لو مطعم ذا الليلة والله ما تخرج ب100 ريال. 100 ريال ترى ما تجيب لك نفر ذا الحين، نفر لحم مندي، صعب. كم نفر اللحم ذا الحين؟ ما عاد بيجيب لك نص كيلو، 100 ريال ولا كيلو، وتروح وترك تاكل اللحم وراح. لكن هذا يبقى لك يوم لا ينفع في مال ولا بنون. 100 ريال يا إخوان. وكذلك الكلام للنساء، وأنا حينما أحث النساء فإني أعلم أن فيهن من الخير العظيم والصدقة ما يفوق أضعاف أضعاف الرجال، ولو زعلتوا يا الرجال والله يا في النسوان في الصدقة مطاليق أطلق من مطاليق اللحى،
أقولها وأنا أعرف إيش أقول، لأني في العمل الخيري وأعرف من اللي يقدم. والله يا بعض النساء أنها تخرج مالها كله في سبيل الله، وبعضهم أنها تبيع ذهبها كله في سبيل الله، وبعضهم أنها بل والله في رابغ مسجد، ألقيت في محاضرة قبل سنة مسجد كبير جامع اسمه جامع المدرسات، فسألت ليش سموه جامع المدرسات؟ قالوا هذول 10 مدرسات تعينوا في رابغ لمدة 5 سنوات، بدأوا المشروع أول ما سكنوا، ولما نقلوا إلا المسجد قائم من رواتبهم. قد سمعنا جامع للمدرسين؟ ما قد سمعنا، ولا للقضاة ولا للقضاة ولا للضباط ولا للضباط، سمعنا جامع للمدرسات. هذا في رابغ، واللي يريد يتأكد يتأكد. فأنا أقول النساء فيهن خير كثير، وقد أمرهن حبيبي صلى الله عليه وسلم بالصدقة، فقال تصدقنا فإني رأيتكن أكثر أهل النار. ولذلك يجب الصدقة. فالليلة يا أخوان يريد 100 ريال، 50 عن أمك وأبوك و50 عنك، يبعد الله عنك بها الهم والغم والحزن، ويفتح الله بها عليك الخير. اللهم أعط منفقا خلفا، اللهم أعط منفقا خلفا، اللهم أعط منفقا خلفا. الإخوان عند الباب عندهم خيمة اسمها خيمة الأجر الدائم، ما يخرج أحد بإذن الله إلا وقد أعطى فينفعني، فمن دل على هدى فكان له من الأجر مثل أجر من عمل، وينفع إخوانه وينفع نفسه. والله هو الغني وأنتم الفقراء، والصدقة لك وخيرها لك. اللهم اجعلنا مفاتيحا للخير مغاليقا للشر. اللهم ارزقنا بر آبائنا وأمهاتنا، اللهم ارزقنا بر آبائنا وأمهاتنا. اللهم اجعلنا لآبائنا وأمهاتنا بارين هينين لينين سمحين ذليلين. اللهم اجعلنا لهم كالأرض الذلول، اللهم اجعلنا لهم كالأرض الذلول. اللهم اجعلنا لهم كالسماء التي تظللهم من كل شيء. اللهم اجعلنا لهم طائعين. اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره على طاعتك، اللهم أطل عمره على طاعتك. اللهم بارك له في صحته، اللهم بارك له في حلاله وأهله وماله. اللهم وارزقنا بره، اللهم وارزقنا بره. اللهم ومن كان منهم ميتا فاغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه فسيح جناتك. اللهم أنزل على قبره الضياء والنور والفسحة والسرور، وجازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، إنك على كل شيء قدير. اللهم واجمعنا بآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا المسلمين في جنات النعيم. اللهم حرم وجوه الحاضرين والسامعين عن النار، اللهم حرم وجوه الحاضرين دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة وابها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة وابها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم